النور الغزالات، كي صبحتوا لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم الف خير. مرحبا بكم على القناه، كنرحب بكم انا وامير اللي جالس كيخرجوش بالعاني كيقول لي عييتيني بالكاميرا ديالك. المهم نهار جديد، الشميشه اليوم عيد المراه، بون فيت ا توت لي فام دو موند، عيد المراه سعيد ان شاء الله باش ما كنتمناو. اليوم انا فطرت فطور اللي وجدو امير، مشى على الصباح عند بوري مسكين وجاب لي بتي بان وجاب لي واحد الحليوات كيعجبوني في واحد لا بولونجري او شوكولا. راني تقاسمت معكم عجب واش كيدير، تقاسمت معكم لا فوتو في انستغرام. ودابا ان شاء الله غنمشيو ندوزو هاد اليومين عند حمايه في العروبيه. راه كيوريكم هنا لو بول اللي شريت، البوليت اللي خديت ليها هكا العيد المراه، هكا ان بتي جيست خديته من صافي كما قلت لكم. خدينا داك لو بو دو فلور وخديت هاد الكاطو هذا غادي نوريه لكم. هذا هو الكاطو البنات كي جاكم كيشهي، فيه الفريز وفيه هذاك سي كوا سي دو بلو بيري، باينه جديده البنات، فramboise و بلو بيري. غروزي myrtille, bah ça a l'air bon. groseille, oui, framboise, fraise. Et l'autre c'est quoi? Le myrtille. On dirait des myrtilles mais c'est aussi c'est pas du blueberry là? peut-être je sais pas. Ouais, المهم باينه فيه الجديده البنات. دابا غادي نشدو الطريق ان شاء الله، غادي نحاول نصور لكم. نتلاقاو من بعد نوريكم هذا اللي جالس مبرزطنا. on te voit qui fait des conneries qui me laisse pas filmer. وهنايا البنات كنوريكم نهار اخر بتنا هذيك الليله عند حمايه، ودخلنا بحالنا ارتحينا لو لوندومان. هذا لو 10 مارس بغيت ندير شويه نيطواياج في الصالون، نحيد هكا الركاني ونمسح الكنابي. بزاف الناس كيسولوني على الطريقه. هاد الكنابي البنات غير ديال سيميلي كوير، شريتو غير بور لو ديباناج، مي قريب ان شاء الله باغي نبدلو. كيتنيطوايا غير بالبرودوي اللي كنغسلو به المعن اولا بالماء تو سامبلومون. كنحيد الغبره من اللور، كنيطواييه مزيان، كنحيد ديك الغبره بلي لانجيت هكا اولا بشي فيشفون يكون شويه فازك، وكنمسحو كامل. كيكون فيه الطراس د الستيلو اي حاجه هي كتحيد، ولكن الكاليتي ديالو ما كنصحش بها بزاف، ماشي شي حاجه ديال الدوام. هنايا صبنت الزريبيه لان كانت وسخات، صبنت بالطريقه ديالي اللي فايته بارطاجيت معكم. غير البرودوي ماشي هو النيت، هذا كنت لقيته في نوز. الفرق بينه وبين ديال اكسيون هذا غير الريحه عجباتني. البنات اللي ما عندهمش اكسيون راه كيكون في جميع المحلات التجاريه، كاينه لا مارك ميغ اللي كيدير 1.89€. تقدروا تستعملوه باش تنيطوايو الزربيه ديالكم. كما شفتوا كنفابوريزي البرودوي وكندوز عليه بواحد الشيفون شويه هكا فازق غير شي شويه باش كنحيد لكن شي بقع، ومن بعد كندوز اون بغوص. هذه القضيه هذه وراتها ليا واحد الاخت في القناه، كنشكرها بزاف. وباش كتبقى نقي كل جو كيفاش دايره البنات، ثلج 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 ثلج. بعد ما شعلت من الصالون مسحت الطبله ديال التلفازه كذلك، ودخلت للكوزينه اللي ما كانش عندي فيها الشغل بزاف، يعني بديت بالكازينيير والمعينات اللي كانوا باقيين عندي. هنايا خرجت غير جبت دو 3 تروك من الدي، وبغيت نوري للبنات واخا ديجا وريتكم السميده اللي كناخذ. الفينو كناخذ لو غونار، ملي كنلقى السميده لو غونار كناخذ كلشي ديالها، لقاش ماركه زوينه كيشكروها بزاف الناس، يعني العيالات الكبارين اللي عايشين هنا في اوروبا كيخدموا بها بزاف. هي هذه البنات. المهم تلقاوها هكا فيها لو غونار، فيها هنايا الديب. كناخذ 5 كيلو كدوز ليا واحد المده، وكيبيعوها حتى ل 2 كيلو، وكاين العرب اللي كيبيعوها للعبار. هذه فيها 5 كيلو. دونك بغيت غير نوريها لكم. هذه اكسترا فين الفينو، عندهم المويان، عندهم الرقيقه، عندهم كسكسو ديالهم. المهم على حسب نتوما شنو بغيتو. وخديت اتاي، هذا لقيتو في سوبيرو 1.35€، يعني ما كانش غالي. تي فيغ هاد الماركه هذه موزايك صافي. وخديت البان دمي، هذا راه ما فيش الكول البنات، ديال الدي، راه عندهم بزاف الانواع. وخديت الزيت كنت محتاجه. السلام عليكم الغزالات، صباح النور، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير، ومرحبا بكم على القناه. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شكرا على الدعم ديالكم. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، غادي نحاول نبارطاجي معكم لا جورني. المهم عادي، راه دابا تقريبا عناين ل 11 البنات. المهم ديجا درت هنايا الخبز، غادي يبان لكم هنا كيخمر. غادي ندير خبيزات، وهنايا غادي ندير اليوم اللوبيا باللحم. كانت باقا عندي شويه ديال اللوبيا، قلت غادي نديرها اليوم للغدا. هذه شحال ما كليناها. كلشي كيعرف يدير اللوبيا. كمان غادي نصور لكم المراحل ساهلين وراهم باينين، وغادي نبارطاجي معكم لا جورني. جو بونس با واش نخرجوا اليوم، غادي نحاولوا نكملوا ديك الديكوراسيون اللي كنديروا والزرع اللي كنديروا
في البالكون. هاد الايامات كنا دايما ستاند باي، المهم كاين شي ظروف وكنت مشغوله يا البنات، عندي شي روح كيصايبهم. المهم كما قلت لكم البنات شي مرات كنقدر نصور، شي مرات لا، على حسب الظروف. المهم في هادشي كامل انا معكم اليوم وان شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد لا كوموند توصلت بها البارح ولا البارح بقيتش عاقله. المهم واحد لا كوموند و اي حاجه درتها اليوم ان شاء الله. دونك اول حاجه هنايا درت الكوكوط، غادي ندير الكوكوط، غندير شويه زيت العود مخلط مع زيت المائده العادي. غادي نضيف البصله مشلضه، نتشحر شويه، غادي نضيف الثومه، ندير حتى داكشي اللي بقى لداخل، نشحر شويه، غادي نضيف اللحم، غادي نضيف معلقه ديال مركز الطماطم، معلقه صغيره، نحرك، غادي نضيف شويه الكزبره المعدنوس، كما كنقول لكم انا دائما عندي كونجلي، هنايا غادي نضيف العطريه، غادي نبدا بالملح، الزار، الزنجبير، شويه زعفران، شويه الكمون، واحد القريصه، وشويه ديال التحميره. غادي نخلط هادشي، نخلي اللحم يتشرب شويه العطريه، ومن بعد غادي نضيف اللوبيا،
بعد ما سكرتها من الماء وغسلتها طيب شويه، وغادي نمرقها بالماء الكافي ونسد عليها الكوكوط تقريبا واحد 30 دقيقه كتكون واجده. صافي دابا غادي نسد عليها الكوكوط ونرجعو من بعد. والعجينه فين وصلات، شتو انا ما رديت الغدا كانت ديجا طلعات، شي لا صبقتها هي الاولى خليكم هنايا. صافي غادي ندير الخبيزات ديالي ونديرهم يطيبوا. وبالنسبه للشغل ديال الدار البنات مؤخرا كندير الشغل بزاف بالليل، ديكو في الصباح ملي كنفيق كندوزها على بيت النعاس والطبيله ديال الفطور اللي فطرت بها وصافي كنبدا بالكوزينه عاد كنمشي نكمل. بزاف هاد الخبز هذا مع هكا جلبانه مع اللوبيا مع دونك غادي نخليهم يخمروا شويه ومن بعد غادي ندخلهم الفران. هذا هو الخبيز ديالي البنات. المهم هذا راه قرب يطيب، غادي ندوز باش نمشي للطبيله ونتلاقى معكم من بعد. وهذه اللوبيا ديالي البنات غنزيدها غير شويه وغادي نطفي عليها، والخبز ديالي كذلك راه واجد. دابا البنات جيت نوريكم لي زافونسمون ديال البالكون اللي مسيو ما بغاش يكمل حتى اليوم عاد غفر علينا الله. اي فوالا النتيجه ديال البالكون البنات بعد ما درنا داك لو تيغو وعلقنا كاع لي جاردينيير. قولوا لي كيفاش جاو. المهم بور لو ديباناج لا بانت لي شي فكره اخرى من بعد راني غاديه نديرها كيما الكرياج اللي باغيه ندير هنا باش نغطي هاد البلاصه هذه ما يبقاش يبان مابقاوش نبانو عند الجيران. هنايا امير راه زرع دوك لي بتي بو ديال ايكيا فيهم داك لو تيغو. مازال ما درناش غير لي غرين لحقاش داك لو تيغو كيتفك مع الماء، كيخصكم تخليهم واحد الوقيته وتعاودوا تسقيو شحال من مره. حتى بالنسبه لهاد لو تيغو هذا باش يكون مزيان درنا ليه الماء وخليناه يتشرب ونعاودوا نسقيه عاد غاديين نعاودوا نديروا الزرع من بعد. فوالا والنتيجه نتوما كتشوفوا حنا ما جاناش طويل يعني شريت 2 قسمت وبقاو لي الطروفه. المهم نقى الدنيا هذه النتيجه اللي كنت باغيها. الا زدت شي حاجه اخرى البنات راه من بعد غادي نقولها لكم بالنسبه لي بو نقلب ليهم على لي كاشبو ابخي. المهم شويه بشويه. المهم كبدايه مزيان الزرع خصو يتقاد حيدنا علينا اليوم بنات. المهم تغدينا ما صورتش لكم لانني كنت مزروبه فوقاش غير نتغداو ونخدموا شويه في داك البالكون. المهم افونسينا فيه مزيان ومع التراب وديك الحاله ترول ليا الصالون.
وترونت انا يديا وكل شيء. قلت ناخذ واحد الدوش لحقاش المهم راكم عارفين من فوق الصباح الجري هذا. خديت واحد الدوش، طلقت حالتي وغسلت شعري لان شعري كان فريمون مودك وخصو ليدغاطاسيون. شعري ملي ما كنبقاش ندير له لي سوان البنات كيبدا يتشنتف، ولكن الماسك ديال كيغاستاز كيعتقني بالبيان. دابا غير غينشف ان شاء الله اليوم غادي نصايبو. اللي ما كنصايبوش عاوتاني كيتشعكك لي دغيا على بوكليتو. وكما قلت لكم دابا غادي نوريكم لا كوموند اللي كنت درت في السيت ديال بيرش بوكس. كاين شي حوايج ماشي ديالي انا، الا عقلتو كنت درت كونكور ديال دو روج ا ليفغ ديال ماك في انستغرام، وقلت لكم اللي بغات تشارك والمتسابقات تختار الالوان اللي عجبوها في لو سيت ديال بيرش بوكس. فكومونديتهم ليها، ما قدرتش نصيفطهم ليها ديريكتومون حيت هي ديجا ابوني عند بيرش بوكس. دوكو وصلوني انا وعاد غادي نصيفطهم ليها في لادريس ديالها. قبل من هادشي غادي نوريكم شي حوايج توصلت بهم من عند لوريال. صيفطوا لي هاد لي روج ا ليفغ ديالهم من الخاره، بغيت نوريكم كيفاش دايرين بحال هكا. هاد اللون هذا مارون مغلوق بحال هكا، مارون غري بشكل معرفتش كيبان لكم هنا الضوء ناقص البنات. دونك هادو هما لي روج ا ليفغ. هذا واحد المارون مغلوق من عند لوريال، باقا ما تيستيتهمش البنات. كاينه هاد لو روج اللي غادي للاورانج، كاينه ان روج فرونسي، وكاينه هاد الغوز هذا اللي عجبني بزاف. عندي بزاف د اللوينات هاد العكوره بحال هادو، بحال هاد اللون هذا زوين بزاف. دونك هادو توصلت بهم مجانا من عند لوريال عن طريق ايفنسي، لا بلاتفورم اللي كنهضر لكم عليها دائما. ان شاء الله غادي نجربهم ونقول لكم لا توني ديالهم واش زوينه ولا لا. وكذلك بمناسبه 8 مارس توصلت هذه لو جور ديال عيد المراه بالضبط. توصلت بهاد لي روج ليفغ، هاد لي فيرني من عند لا مارك كولوري فرانس. هادو دائما كتكون شي حاجه جديده كيرسلوها ليا وكنوريها لكم. المهم صيفطوا لي هاد لي 3 فيرني ا اونغل. هاد الزرق هذا اللي رجع دابا طوندونس اورانج، وهاد الاحمر هذا شويه بوردو. دونك زوينين هادو. يلا كنت جربت البوردو شويه، مي ان شاء الله فاش نديرهم راكم غاديين تشوفوهم في طفيراتي. مؤخرا مره كنشرب الدواء ديال الفيغ، مره ما كنشربوش. ضفاري مازال ما بغاوش يطوالوا البنات. غادي نحاول نرجع ندير لهم لي سوان كذلك، لانني كنت كنعاون بلي سوان وبلي كومبريمي اللي كناخذ ديال الفيغ اللي ديجا وريتهم لكم في واحد لا فيديو. دونك انا غير غنسالي دابا لي سوان ديال وجهي ولو كور، وان شاء الله غادي ناتاكي ضفاري باش هكا يرجعوا كيف ما كانوا يطوالوا دغيا. وصيفطوا لي معاها هادي اللي كنديروا فيها الفيرني. ديجا عندي وحده لا ميم صيفطوها لي المره اللي فاتت. وهنا ان بتي مو ديال لا مارك. شوفوا هنايا bonjour Nawal, à l'occasion de la journée de la femme, nous célébrons la féminité et nous vous offrons une sélection personnalisée de nos vernis. Nous espérons que ces vernis vous plairont. N'hésitez pas à nous mentionner Coloriel France et à utiliser coloris en hashtag. Bonne réception à vous. Donc voilà, merci. C'est toujours la même personne, c'est Farah qui m'envoie les vernis. Merci Farah. مع la petite carte ديال coloris. فوالا هادو هما اللي توصلت بهم مؤخرا. ما كانوش ما كنديرش لي بارتنيريا بزاف مؤخرا البنات. فريمون كندير لا سيليكسيون كو سو سوا مع اوكتولي ولا ايفنسي ولا لي مارك اللي كيصيفطوا ليا ديريكتومون في البواط ميل، حيت فريمون سي ان انغاجمون. وجات واحد الوقيته كانوا كيجيوني بزاف ديال لي برودوي وخصك تيستي هادي وتيستي هادي، مي سي با بوسيبل البنات. يعني حتى في لي سوان ديالي دابا وليت كنقلل، كندير غير شويه. داكشي علاش دابا كنشوف فريمون الا كانت الماركه كتعجبني اولا ديك البرودوي جي اونفي دو تيستي وعارفه السمعه ديالها مزيانه، كنقبل كنجربهم. سينو البنات راه لي زوفر دائما كيكونوا لي بارتنيريات دائما موجودين. غنوريكم شنو خديت من السيت ديال بيرش بوكس البنات. اول حاجه خديت هاد لو نيتويون بوريفيون، تقادا ليا لو نيتويون. بغيت نجرب هذا ديال بيوديرما، خديت 200 ml، عندهم حتى 400. مي الصراحه ما كيعجبونيش لي بو يكونوا كبارين والقراع يكونوا كبارين، كيشدوا البلاصه وما كيبغيوش يتقاداو. دونك خديت هذا بيوديرما سيبيوم جيل موسون بو ميكست ا غراس. سي بور لي بو ميكست اي غراس. ها كيفاش داير في الزرق. كذلك خديت من بيوديرما نيت، خديت ان écran une crème très haute protection pour les peaux sensibles
ما بقاش عندي ليكرون، هذه مده ما كنستعملوش الصراحه. ومني شفت هذا قلت غادي نجربو بو سونسيبل تيكستور انفيزيبل ريزيست الو، يعني ما كيبانش كي سا فون دون لا بو. فيه 40 ام ال البنات. غادي نوريكم لو فلاكون كيفاش داير لداخل، بغيتو تجربوه. وكان داير شي 11 اورو. وبالمناسبه البنات ملي كتكونوا ابوني عند بيرش بوكس كتكون عندكم اون ريدكسيون ديال 15% في الاي شوب ديالهم، يعني البري دائما كينقصوا لكم منه. فوالا ها كيفاش دايره البنات. وكما قلت لكم لا تيكستور ديالو راه كتدخل كتشرب. البنات اللي ما عزيزش عليهم الاكران يكون تانتي وما يكونش باين هكا تقدروا ديروا فوقو الميك اب فاسيلمون. دونك غادي نجربو. انا اول مره نجرب ليكران ديال بيوديرما، مي بيوديرما راه ماركه معروفه، فوتوديرم ماكس اس بي اف 50 بلس. دونك خديت هادو. كذلك خديت ديودورون. كيعجبني انا نجرب لي ديودورون بزاف، وسورتو دابا هاد الفورما مؤخرا ستيك و بوماد، يعني كنحاول نقلب على شي حاجه اللي تكون فريمون بارفيت. خديت هذا من عند شميت الى عقلتو. كنت وصلت في بيرش بوكس كانوا صيفطوا لي هذه اللي فيها الحامض. مي قلت لكم فريمون الا كنتو كديروا دي زاكتيفيتي اولا كتجريو النهار كامل ما كتشدش فريمون العرق، واخا الريحه كتكون شويه اي فيها بحال الحبيبات، فيها بحال لي بارتيكول كيعصبوني. مي راني كنستعملها باش نساليها البنات. وخديت هذه شفتها ديال الاناناس، قلت غادي تكون فيها الريحه الزوينه، اناناس ونواد كوكو، وفعلا الريحه فيها زوينه بزاف. راني فتحتها البنات بحالها بحال الاخرى. غادي نوريكم كيفاش دايره بحال هكا ان ستيك، وفريمون فيها الريحه ديال الاناناس. دونك خديت هذا. هنا البنات كانوا دايرين بور توت اشا كيديروا لكم هذا البارفان من عند كوريج وايلد اوسيان ديال الرجال. فيه وقيله غير شي ما عرفتش شحال فيه من امال، فيه 8.5 امال. قريعه بحال هكا ديال الرجال. غادي نعطيها الامير باش يجربها. هذه غير ايشانتيون دايرينها، كانوا دايرينها في لا كوموند. وكذلك خديت لهاد الايلايتر هذا من عند ماك. مازال ما لقيتش شي ايلايتر يكون زوين. كنت خديت ديال هدى بيوتي وخديت بزاف اللي كنت جربت، مي ما كيجيونيش مع لو تان ديالي صراحه. غادي نشوف هذا نوريكم كيفاش داير. بحال هكا غادي نحاول نسواتشيه، يعني بيغمونطاسيون كيبان زوين. غاست افوار من بعد منين ندير المكياج ونجربو، وديك الساعه نقول لكم شنو كاينه. من عند ماك توجور جوج ديال لي روج على ليفغ. هادو البنت اللي ربحات في لو كونكور هي اللي اختارتهم. اختارت هاد لا تانت هادي كوسمو، وهذه سكاترد بيتال. غادي نوريكم كيفاش دايرين كوميم. وبالمناسبه البنات دخلوا لعندي الانستغرام ديالي بيلا فيتا 84. راني غادي نحط واحد الكونكور في اون باليت اللي بغات تجرب الحظ ديالها، والناس كاملين ممكن يشتركوا من الجزائر من اي دوله. المشاركه مفتوحه للجميع. دونك هذا هو اللوين الاول اللي اختارت. دونك هذا هو اللون الاولاني اللي اختارته البنت اللي ربحات في الكونكور. غادي نوريكم اللون الثاني. صراحه عجبوني اللوينات بجوج، واحد غادي للغوف وواحد شويه مارون نيود، وهذا عاوتاني كيحمق البنات. شوفوا كيفاش داير. نحاول نزوميه شويه. شفتوا بجوجهم زوينين. انا عجبوني بجوج. خلوا لي الراي ديالكم في التعاليق واش كيعجبوكم حتى نتوما لي روج ليفغ ديال ماك. وكما قلت لكم دخلوا عندي الانستغرام الا بغيتوا تجربوا الحظ ديالكم في الكونكور اللي غادي نبوستي هاد الايام هادي. اخر حاجه كاينه هما هاد لي بتي كادو، هاد لي بتي بينس اللي كتلصقوا في لي شوميز اولا في المونطو، اللي كيلصقوا في الحوايج. صيفطوا لي منهم هادوكم كادو لداخل. كيف نقدر ندير لكم شي وحده في شي كونكور. فوالا هادشي اللي كاين البنات بالنسبه لا كوموند ديالي من عند بيرش بوكس. غادي نخلي لكم لتحت
الرابط ديال البنات اللي بغاو يشتركوا وياخذوا 10 اورو في لي شوب ديالهم يستافدوا منها. غادي نخلي لكم لتحت، وراه ممكن اي شهر يعني تستلموا البيرش بوكس ديالكم مثلا ديال هذا الشهر، غير كتوصلوا بها ممكن تغيزيليو لابونمون ديالكم، يعني ماشي بالضروره كل شهر تبقاو تخلصوا. فوالا دونك غادي نكمل معكم ان شاء الله لا جورني. غادي نمشي نشوف نسالي لي سوان ديالي، نرتاح شويه ومن بعد نوجد معكم لو غوتي. صافي هذه هي الكميه الاخرى البنات، دارت لي 8 ديال الحبات بهذا المول. بالمعلقه يمكن دير لكم واحد 10 اولا 12. وهنايا البنات بالنسبه للغوتي غادي ندير معكم لا روسيت ديال لي كريب بالبنان. سي با دي بانكيك مي سميتهم دي كريب بونبون ولا دي كريب بانان. دونك غادي نحتاج جوج ديال البنانات، غادي نقول لكم المقادير او ميم طون وانا كنصايبهم. البنانات يكونوا طايبين من الاحسن مزيان. غادي نمعكهم هنايا اوب. دونك غادي نمعكهم بحال هكا، كل ما كانوا طايبين كل ما من الاحسن. انا خرجتهم من الثلاجه هكا. الا كان عندكم بنان طايب ما كترميوش. في نفس الوقت هذا الكوتي كيجي ساهل. هوب نديرو هذا الكحال هذا. مع اللوبيا البنات، غدينا اللوبيا راكم عارفين كتقل شويه، بغيت ندير شي حاجه هكا خفيفه مع القهوه. الكوتي غادي نضيف معلقه كبيره ديال سكر سنيده. صافي غادي نخلي هذا البلا بالجنب. غادي ناخذ ان سالاديي، غادي نضرب بيضه، غندير قرصه ديال الملح، غادي نضربها. غادي نضيف على البيض 4 معالق ديال الفرينه اولا على حساب الخليط، 4 معالق كبار تقريبا. غادي نزيد معلقه ديال السكر فانيي، السكر فانيي غير معلقه صغيره، معلقه ديال الحليب كبيره، درت كارثه. سمحوا لي هرقت الحليب بارتو. دونك انا كنخلط وكنشوف واش نزيد شويه د الحليبه ولا لا. نخلط مزيان. باش ما يبقاوش لي غرومو ديال لا فارين.
صافي كتشوفوا تخلط. غادي نزيد البيوري ديال البنان اللي درنا في الاول. غادي نخلط. صافي ودابا غادي ندوز باش نطيبهم. هاد لي كريب كيجيو غلاضين شويه وكديرهم صغيورين في لي طاي بحال الشكل ديال البانكيك، ومن بعد كتنابيوهم بالشوكولا اولا اللي بغيتو نتوما بالسكر كلاص. هذا هو الشكل ديال لاباط. هنايا خديت مقيله. انا غادي نحاول نديرهم على شكل قلب. غادي نستعمل هاد المول ديال السيليكون، ممكن ديرهم غير بمعلقه. كتاخذوا مقدار ديال 2 معالق كبار بالنسبه لشاك كريب. غادي ندهن المقله ديالي بشويه ديال الزيت والزبده باش كيجيو محمرين. فوالا غادي ندير شويه ديال الزبده. غادي نحط هذا المول ديال السيليكون باش نحاول نجيبهم على شكل قلب. يعطيك العافيه. سي جوست هذا المول هذا. المهم غادي نحاول البنات لان هذا المول شويه كبير على هذه المقله. عندي مقله اخرى مي فيها ما نبدلها. غادي نستعمل هذه النيت يكون غير شكل تقريبي القلب وصافي، غير كنوع من التغيير. صافي وغادي نبقى ناخذ لاباط ونعمر. نحاول ندير قلب النيت واخا انا عارفه غادي يخرج. تقريبا 2 معالق كبار في كل وحيده. وكطيبوها من 2 جهات. فوالا. المهم هذا المولد السيليكون اول مره غادي نستعملو لانه غير محطوط. شحال مره كنبغي ندير فيه لي بانكيك وما كيكتابش كتاب اليوم. صافي ملي غادي نحس به طاب من التحت غادي نحيد المول وغادي نقلبهم. غادي نحاول معكم مباشره نحيد هاد المول هذا ديال السيليكون. انا جاوني ماشي قلب. مهم اوب صافي نخليها طيب شويه من التحت عاد باش نقلبهم حتى يتحمروا مزيان. صافي غادي نقلبهم. فوالا هما بداو كيطيبوا. هاد لي كريب تقدروا ديروهم بلاص كما قلت لكم كيكون عندكم البنان في الدار طاب بزاف وكاين اللي ما كيبغيش ياكلو. ممكن ديروا لوليداتكم لي كريب بهذه الطريقه هذه. صافي كتبقاو تقلبوا فيهم حتى كتحسوا بهم طابوا. المهم الشكل ما جاش قلب فريمون البنات. مهم ديروا بالطريقه العاديه بمعلقه. انا بغيت غير نجرب هذاك المول كنت خديته من نوز وما عمرني خدمت به.
بحال لي كريب غادي يجيو فيه زوينين. صافي غادي نحيدهم باش غادي ندير الكميه اللي بقات لي. غادي نعاود ندهن المقيله. بالنسبه للتزيين خديت هنايا الباطا شوكولا، كتعجبني هذه ديال ليدل، فيها الطريفات ديال النوازيط واعره في المذاق ديالها، غادي يبان لكم الطريفات. وغادي نسبودريها بشويه ديال نوا د كوكو. والاختيار نتوما اللي على حسب الاذواق ديالكم وشنو عندكم في الدار. كنتمنى انكم تجربوهم، حتى الفطور راه دغيا كيوجدوا. وكما قلت لكم خصوصا اللي عندهم وليدات الصغار كيعجبوهم هاد النوع ديال لي غوتي. حاولوا تلعبوا على الشكل. بغيت ندير قلب وما نجحتليش القضيه اليوم، مي راه شويه يعني خداو شويه الشكل ديال القلب. الا عندكم هكا الشكل ديال شي حيوان اولا ميكي ماوس اولا شي حاجه بحال هكا. المهم كتبقى مجرد فكره للتغيير. سمحوا لي على السطع ديال لا ماشينه البنات. صافي وغادي ندير واحد الشوكولا ولا قهيوه كل واحد شنو بغى. هذا هو لو غوتي ديالنا ديال نهار اليوم، ساهل ما فيش المقادير بزاف وكيتحضر. صافي هذه هي النتيجه النهائيه البنات. الكاميرا غادي ديشارجا ليا. غادي نسالي معكم هذا الفيديو هنايا. غادي نمشي غير نعصر القهوه باش نسخن الحليب هنايا وصافي غادي نديروا الغوتي ديالنا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم